ومسرحية ذاكرة الدم، ومسرحية على العهد باقون، ومسرحية الأرض وما عليها، كلها تعود إلى المسرح الحسيني، تعود إلى هذا المسرح الذي أحاول أن أؤسس له. في ذاكرة الدم اختلط المكان بالزمان. شلون؟ في ذاكرة الدم جبت يزيد عليه اللعنة، وجبت أبو سفيان عليه اللعنة. أبو سفيان ما كان في وقت الواقعة، بس أنا خليته يستحضرونه ويجلس على الجسد الطاهر يحادثه، لأنه الحقد على الإمام الحسين وعلى أهل البيت حقد إلى تاريخ، إلى جذور، مو الحقد بوقت يزيد، لا، إلى جذوره. هم يحقدون على الإمام الحسين عليه السلام وعلى أهل البيت عليهم السلام جميعا. فإذا اجى يزيد، اجى أبو سفيان في أرض الطف وعلى جسد الإمام الحسين. أكو مقولة تقول واحدة بالواحدة، هاي منو قالها؟ الشاعر. نعم الشاعر. اي بس أنا خليتها على لسان أبو سفيان، وكذا يقول لا وحي نزل، ليت أشياخي ببدر شهدوا. هي هذا مو يزيد قالها، لا، أنا خليت أبو سفيان يقولها. إذا تداخل الشخوص وتداخل المكان وتداخل الزمان والصورة الظاهرة على المسرح هي تحث المتلقي وتحث المتفرج على السؤال، وحتى هاي النوع من المسرحيات عندما تطلع من المسرح تبقى في بالك، تبقى تقول ليش زين ابو سفيان شنو جابه على ارض الطف؟ زين جابر جابه في مجلس يزيد.